جردوه من كل ملابسه وصلبوه لسنوات في كناسة الكوفة. لكن الإرادة الإلهية حولت من هذه الجثة المصلوبة إلى آية ومعجزة. شخصية زيد لها مشتركات كثيرة مع الإمام الحسين عليه السلام. ليس فقط قضية أن ثورته امتداد لثورة الحسين، لا، شخصية زيد اشتركت مع الإمام الحسين عليه السلام في قضايا كثيرة. لذلك هو على فكرة كنيته أبو الحسين. زيد يشترك مع الإمام الحسين عليه السلام في أن النبي صلى الله عليه وآله هو الذي سماه، بدليل روايات عندنا بل حتى عند غيرنا أن النبي بشر بغلام يخرج من صلبه يقال له زيد، بقي مصلوب 4 سنوات. لكن الإرادة الإلهية حولت من هذه الجثة المصلوبة إلى آية ومعجزة. ماذا فعل؟ أصبحت تأتي الحشرات والحيوانات وتغطي عورة زيد لكي لا يراها الناس. صلب عريانا. نعم، جردوه من كل ملابسه، مقطوع الرأس. نعم، خبث عجيب فيهم، صلبوه فكانت الحيوانات تأتي وتغطي عورة زيد. الأمر الآخر، مع مرور السنوات الجسم لا يتغير، لا يبلى، أصبح آية، أصبح الناس يأتون ليرون هذه الآية والكرامة الإلهية. فماذا فعل؟ أنزلوا الجسد وأحرقوه وذروا رماد هذا الجسد في الفرات. ثورة زيد يقينا هي امتداد لثورة الإمام الحسين عليه السلام، لأن الثورة تدور مدار الشعارات التي رفعها الحسين عليه السلام في كربلاء: ما خرجت أشرا ولا بطرا ولا مفسدا، إنما خرجت لطلب الإصلاح في أمة جد رسول الله. ثورة زيد هي ثورة إصلاحية، وكان هدفه الأساسي من هذه الثورة الأمر بالمعروف والنهي عن